اخوان، شوفوا معايا هاد اللقطه، شوفوا شوفوا. خلاه يضرب البالون. هذا arrière droit كيلعب في الرجاء، هذا راه هاز التوني ديال الرجاء. شوف معايا هاد اللقطة عاوتاني، شوف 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 شوف. ما فهمت انا arrière droit، ما فهمتش. انت فينك سامي تاج الدين؟ وفينك سليماني؟ وفينك مهدي ازوار؟ وفينك؟ وتا شي مذكور والله تحسن من هذا، بالرب شي مذكور والله تحسن من. شو ال contrôle، شو هذا كيلعب في الرجاء، كيهز القميص ديال الرجاء هذا. اما بحال ما هذا كيلبس القميص ديال الرجاء، شنو نقولوا حنا؟ راه ولينا كنحشموا نخرجوا نهضروا والله ملي كتلقى بحال ما هذا كيلعب في الرجاء. شوف شو contrôle، شوف كل ما نقول انت. شوف شو هاد اللقطة دابا، هذا اش غيدير لك؟ هذا ما يفقسكش هذا. شوف كل ما نقول دابا كون راه بيت هذا، كون راه ضربو بشي 6. شوف شوف واش غيدير هنا، شوف شوف واش غيدير هنا. ما غطى، شوف شوف شو يخليه يضربها. شوف شوف من غدوز من حدا. شوف فينك اللعب، فينك arrière droit، وفينك هو اللعابه. ملي بحال ما هذا ما فيها بيلانتي ما والو. كاين اللي كيقول لك فيها بيلانتي، والله ما فيها. شوف شوف معايا الرجال فين كاينه واللعاب ديال الفتح فين كاينه، راه ما فيهاش بيلانتي هذه. كل اغلبية الساعة كيصيفطوا لي كيقولوا لي الرجاء حيد لهم بيلانتي، ما فيهاش اخويا بيلانتي هذا. ملي بحال ما هذا وخاصهم يخسروا هذا.